ما كنتش عاقل اش طريه جيتي ديال بحال هكا بغيت نعيط على الوالده وهي تقول لي امي ما يمكنش انا باش يلاه بغيت نهضر مع امي قال مشكل قال فيها اسمع زيد السطور بغيت نهز انا السطور من الكوزينه اش وقع ليا قالت لي جيب السطور تهزي ديال الفوق بغيت تدري معايا صغري ما تناكلش كسكسو ضايع تتقول لي امي عود كلو كلو انا علاش ما تلبسش الماكلو حيت باش تنجي من الجامع تات كور بصريا سخونة يا خويا بصريا اللي سخونة ما عنديش انا مرضى وقرعة فيها وخيزو وخيزو تلقى خيزو مثلا بيه مشكل ديال السميدة ديك حنا بغينا تاكل سكسو ما تاكل سكسو ما تاكل سكسو وما تاكل سكسو راه انا تنبغي الخبز نعاود ما نجيش معاهم لا تشعل عليا ولا تسخر